الفيديو حطوا لايك واشتراك للقناة، قناة براءة جيمز. وفكرة الفيديو انه انا اروح ادخل على بيوت الناس في بروك هافن بدل ما يعرفوهم، اعيش في بيوتهم بدل ما يعرفوهم. اول شي اصغر نفسي، بعدها اختار اي بيت اروح اعيش فيه. هذا اروح من ورا، ايوه ما في فيديوهات اخرى راح اتكلم معكم بلهجتي الجزائرية. اذا حبيتوا انتو نجيب فرشة هنا، هايدي لا مش بالونة، جيب الفرشة، لا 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 هيك، لا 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 سوري، انا رايحة ما سويت شي في مخابي، ادري انا بس كيف لا ترى كيف لا لازم اغير شعري، اسوي ابيض، اخليه اسود كده. يلا انا عايشة معاكم اوكي. ما اقدر اتخبى في شي مكان ثاني. لا اوه ماي جاد، لا لورعة. شوف بيت ثاني، في بيوت كيف في كسر كي اروح على هذا القصر. هي الداخل، لا واه مه كيف اطلع هيك كده، اسوي هنا اوف ما بتكشفني. اوكي كده، لا لا كشفني. سوالي حظر من البيت تاتو. يلا نروح على بيت ثاني. هيدا البيت ادخل من ورا. اي والله في ناس، لا اروح لذاك البيت، ما ابي اخاطر اوكي ابي اروح الفندق، في ناس فيله، ما ابي انحرج، ما ابي انحرج، لا بليز خلوني ادخل. اظن انه راح اسويه هنا عشان اروح للطابق الثاني. ما شافني، لا
فين اتخبى يا ترى؟ اوكي، اروح لهاي المكان اللي دايما عليه، او في اماكن ثانية اظن، لانه هذا بيت كبير مو زي البيوت الثانية. اوه، مين اللي يعرف فيديو مستر بيست؟ اوكي، تخبى لها هنا، ما في حيطة مخفي. اوكي، روح هنا، حمام كنت فيه له. كده ما تشوفني، لا تشوفني، سهل المنطق. هيدي ما جيتها، بس مو منيح، ما في ولا مخبأ في هالبيت. بيت ممل ممل ممل. انزل لتحت خلاص، لا بسرعة. اوكي، ما في ولا حدا هون، اكل من طعامهم. لا تخاطري، لا يشوفوني. يلا ناكل. ايوه الجوع يقتل. ايوه المطبخ، هذا مطبخ. ايوه ترى بحلها. هذا تلفاز، لا. اوكي، ما في ولا شيء اكله. غلقة الدرايش عليه، ما تستحي على وجهك. اخرج، خلصنا من هالبيت لانه ممل وما في مخابئ. كده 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 كده، ايوه كده، ايوه يلا خرجوني، ما بيجلس في هذا البيت. هايني بعد ما خرجت، الحين هاي اروح. خلصنا من هالبيت. لازم اروح على الفندق. منيح، اروح على الفندق. لا، فندق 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 فندق. فين الفندق؟ فندق كبير. اوه ماي جاد، فندق فين؟ اظن اروح البيت 23. عرب الفندق ما في. اظن انا اروح. ياه، ابي يدخل. لا مزغننة كده. خلاص، ما تقولوا لي نفس البيت. واه، راح اهرب نفسه. لا ليز، ارجوني. ب... ب... بس خلوني استريح. اوكي، اروح البيت من هنا بدل ما اهرب. هذا البيت، بيت المشعوذين. طرزان رجال علاج. كيف ما نسويت له امان؟ لو لا، بيت ما مليح، بس يلا على بيت ثاني. يلا لا، جيت هنا.
واه اوكي هذا اروح لهذا. او ماي جاد، واو هذا مو تحديد منيح. اروح ادخل. ليش؟ بليز بليز لا تروح، بليز بليز لا. هي يس، اطلع لفوق اخذ مصاري. ايوه ماني. ما بعرف هذا البيت، اظن في مكان. ايوه ياه، مكان سري سخاف. ماي جاد، في مكان هنا وكمان هنا. واه بيت مليان. شوف الغرف الثانية، ما في هنا لا ما في منيح، في إلا في الدش. اوكي هذا البيت فيه إن فيه أظن. اوكي مرحب. لا ما في مرحب. أظن في هنا وهنا كمان. لا ما في هنا. أبي أسرق مصاري يا حولي. أظن في غرف تحت، أظن ما بعرف، لا ما خاب ظني. يس جراج.